يابا يا حلو. اهلا وسهلا. عندك خبز؟ نعم عندنا خبز. افوت بيني رغيفين. حاضر حاضر فورا. شو صار لك؟ عم قلك ديني مو تشحدني رغيفين. فوت لفوق. حلو البيت ما بوشي. وين راحوا رفقاتك؟ ذهبوا لا أدري. لا شو؟ لا تدري؟ يقبرني النحوي. أنا أدري، مبينة راحوا ينبسطوا. وأنت؟ ما بدك تنبسط؟ كنت أظن أن الخبز. كنت شو؟ أي أوعك تظنه، هون المطبخ ما. يبعت لي حمى على هالبراد، مشفت شفاية. منيح لي ما كان عندك فيران بالبيت، كانوا ماتوا من الجوع. كنت أظن أن الخبز. كنت تظنه؟ لا حبيبي، اوعك تظن. ارجيني القطة، جاي على بالي شوفها ما بعرف ليش. هذه هي هي؟ يعني انت عم بتنام؟ وفيها بتدرس؟ نعم. تقبرني هالجدبة الحلوة. ايه؟ اعزمني لشوفها. حابة اقرا الكتب، بحب المطالعة لاني ظننت ان الخبز. انا قلت لك لا تظنه، يعبرني برنامج اللغة والناس. أنا مو جاية آخذ خبز يا فهمان. شو رقم موبايلك؟ بس 100. وشو رقم موبايلك؟ أنا لا أحمل موبايل. ليش لا تحمل موبايل تقولي؟ ما عندي. اشتري مشان تحاكيني. إن شاء الله. ليك أنا رايحة بكرة على بيروت وراجعة بعد بكرة، بشوفك. ها؟ إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. يخبرني القاموس المتنقل. عندك فيسبوك؟ لا لا أحبه. لا تحبه؟ أحبه مشان أضيفك على صفحتي. إيه؟ حاضر حاضر. شهيرة.com.